واخيرا سال مسلسل التفكير اختيار المنتخب اللي غيلعب ليه اللاعب ايوب بوعدي. الموهبه المغربيه الشابه ايوب بوعدي 18 سنه قرر يمثل رسميا المنتخب المغربي وفجاه ادار ظهره المنتخب ديالك. واخيرا اخوتي مودريتش عادي المغربي، مودريتش المغربي. بشكل رسمي ايوب بوعدي كيعلن بانه اختار يمثل المنتخب المغربي على حساب المنتخب الفرنسي. مفرح، لاعب كبير، فوز كبير للمنتخب الوطني. تخيل فرنسا تعيط لك باش تلعب معها كاس العالم وتكون جزء من هذا سكواد الاحلام، فيه نجوم كبار عمالقه. ولكن اليوم الامور رسميه. قبل كانت الوعود من المحيط ديالو، من العائله ديالو، منه هو كلاعب، في الوقت اللي كانوا اجتماعات معاه وافق على انه يلعب مع المغرب. اليوم كان الاعلان الرسمي رسميا وبهذا التاكيد فابريزيو رومانو نعم قبل سمع الاخبار، لكن كنا كنتسناو التاكيد من اصدق اوثق صحفي رياضي. فابريزيو رومانو بطبيعه الحال في العالم اثاب صحيفه ليكيب الفرنسيه ايوب بوعدي اختار المنتخب المغربي عن قناعه. السيد خبر المحيط ديالو والعائله ديالو، خبر الجميع بانه اختيار تمثيل المنتخب المغربي. ايوب البوادي صاحب 18 سنه اللي ضمن تقريبا المركز الثالث مع فريقه هليل هذا الموسم في الدوري الفرنسي بعد ما شارك في 30 مباراه. كيبلغ من العمر 18 سنه، كيلعب وسط ميدان وكيمتاز بالقوه في افتكاك الكره من الخصم، كيلعب كوسط ميدان محوري. هذه راه رساله قويه تتبين على المكانه ديال المنتخب المغربي. شوف فرنسا راك مسطي، فرنسا ما خلات كي دارت معاه لانه كيتعتبر جوهره، كيتعتبر من اللاعبين الشبان اللي عندهم مستقبل كبير، كبار الانديه حط عليه العين كيما مبابي، ديمبيلي، اوليسي، دوي، حتى من شرقي واكلوش. يعني ذوما اي لاعب يتمنى يكون معاهم، لكن رغم ذلك ترفض فرنسا ونجومها من اجل تمثيل المنتخب المغربي. بوجود ايوب بوعدي قد يكون عندنا واحد من اخطر وسط الميدان اللي موجود في العالم. اذا بجد والله العظيم حد يفهمني اذا لقجع نورمالمون الجيري دوموندي لانتربول باش يحبسوه باسكو يلي ريشيرشي. يا ربي لا يا ربي. وهذه النجاحات جات كثمره للرؤيه المتبصره لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده، اللي خلى المغرب يتحول لمرجع كروي افريقي ودولي. الجوهره اللي تسناتها اوروبا كامله اختار يمثل بلاد الام. ايوب بوعدي رسميا اسد اطلسي. بوعدي ماشي غير موهبه، بل هو بروفايل كيحتاج المنتخب بزاف، ذكاء تكتيكي، بروده الدم، وقدره خياليه على التحكم في ايقاع الماتش، وهو يلا عنده 18 عام. وهذا كيبقى من اقوى وابرز الملفات اللي كتفوز بها الجامعه الملكيه. علاش؟ لاننا كنهضروا على لاعب ماشي في نهايه المشوار ديالو ولا في وسط المشوار ديالو الكروي، حنا كنهضروا على واحد من ابرز المواهب الصاعده في الدوريات الاوروبيه. اختيار ايوب بوعدي تمثيل المنتخب المغربي راه ماشي قرار رياضي عادي، بل رساله قويه تتاكد باللي المغرب ولا اليوم قوه كرويه عالميه قادره تجذب اكبر المواهب المغربيه عبر العالم حتى وسط منافسه كبار المنتخبات الاوروبيه، على انه غادي يكون معنا في كاس العالم اللي جايه اللي ما بقاش ليها بزاف. ايوب بوعدي هو النجم الاول لنادي ليل الفرنسي، وكذلك كيتعتبر من ابرز المواهب في العالم كله، وكان هو القائد ديال المنتخب الفرنسي للشباب. هذا هو ايوب بوعدي صاحب 18 سنه اللي رفض عروض فرنسا من اجل تمثيل اسود الاطلس. البوادي لترك التفكير للعب لمنتخب فرنسا لصالح اسود الاطلس. بواحد الشهر من بدايه كاس العالم ايوب بوعدي تيحسمها وتيختار اللاعب للمنتخب الوطني المغربي، اللي واخا كانوا عليه ضغوطات كبيره من المنتخب الفرنسي. ايوب بوعدي سد الباب. هذا مودريتش المغربي الاخوان، هذا ماشي شي واحد عقلوا عليه هذه السميه. العادل هذا في وسط الميدان لا زون محكومه الاخوان. نقولوا اسابيع قليله قبل انطلاق مونديال امريكا كاس العالم بطبيعه الحال حتما يختار المنتخب الوطني المغربي عوض فرنسا التي مثلها لوقت ما. من القدام غنوليو نقولوا فعلا عندنا وسط ميدان اللي في المنتخب المغربي اللي غيتمناه اي مدرب في المنتخب. وبهذا القطعه الاخرى اللي كتخص المنتخب المغربي هي كملات. السيد اللهم بارك رقائق لاعبي، هذا هو الستيل اللي خص المنتخب المغربي خصوصا بالكره الحديثه، وخصوصا ان عندنا اللهم بارك خط الهجوم خصو بزاف شي واحد بحال هذا، شي واحد كيوصل الكره كيساعد في الهجوم كيرجع للدفاع. اللهم بارك. عندكم تستغربوا ان راه الدري راه القيمه السوقيه ديالو 50 مليون يورو. المغرب دابا رجع ظاهره ولا نعتبروه نموذج حي استقطاب المواهب الشابه، ولا كينافس كبار المنتخبات في العالم بحال فرنسا، اسبانيا، بلجيكا، على احسن اللعابه البيناسيونال، يعني عندهم جوج جنسيات رياضي. وهاد المواهب بحال ايوب بوعدي ما بقاش كيجيو المغرب حيت ما لقاو فين يمشيو، بالعكس كيشوفوا المغرب مشروع رياضي هادف وطموح باش لا غتابع انتحاقات كبيره بحال مونديال 32 ومونديال 2026 بطبيعه الحال. تمثيل اللاعب ديال المنتخب الوطني المغربي فاكيد غيكون اضافه
غتكون المنافسه على وسط الميدان بشكل كبير. احنا الكره دابا عند سي محمد وهبي اللي غيحير شكون اللي غادي يختار. هذا اللاعب اللي كويري محتاجينه في الميليو تيران. الا كان وهبي كيلعب بهذيك دو بيفو كيقسموا التيران، ما كاينش شي لاعب اللي تبارك الله ينافس في هذه الجوده اللي ولات عندنا ما بين نائل العناوي، ما بين لاعب سامر مرابط، وما بين لاعب ايوب بعدي. وسط ميدان ديال 2026 2030 و2034 ونعطيك ثلاثه الاسماء يمكن لهم يشكلوا التريونجل، ويمكن لك دير بهم انت المثلث الذهبي اللي كيحلم به اي منتخب. لاعب القيمه التسويقيه ديالو واصل 50 مليون يورو وهو في العمر ديالو 18 سنه فقط. لاعب اللي كتخاطف عليه حاليا وبدون مبالغه ابرز الانديه في الخمس دوريات الاوروبيه الكبرى. يعني اختياره تمثيل المنتخب المغربي كيزيد